كرة القدم حزينة يا شباب، انساك مباراة برشلونة، لامين يامال إصابته لنهاية الموسم وممكن كمان لبداية كأس العالم، ممكن يكون في خطر لإصابة كأس العالم. لا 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 لا، أنا مدريدي وعشت كرة القدم، وهيك موهبة تنصاب لآخر الموسم كمان ممكن ما تشارك كأس العالم. مصيبة هاي، الخبر مش أكيد بس كل الناس حاليا كل الأخبار هيك بتحكي يا إخوان. لامين يامال إصابته خطيرة فوق ما أنت تتصور. إيش بتحكي أنس؟ والله ما بتخوت عليك، والله يا شباب ما بتخوت عليكم لنهاية الموسم ممكن كأس العالم يفوت. اقسم بالله خبر حزين لكرة القدم، والله خبر حزين. أكثر انتصار مستمر بحياتي كلها يا رجل، حرام يفوزوا يا رجل. ضربات جزاء وصلت تعرفوا تلعبوا ضربات جزاء، سيلتا فيجو يا تعبانين. طلع لامين يامال وطلع كازيلو وهدف واحد الفرق يا رجل، بس لو عدلتوهم على الأقل وعطونا فرصة للدوري. مستفزين اقسم بالله. فوز يخفك الفوز مستفز. والله كنت استنى يا رجل. قهر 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 يا مستفزين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخوان، اللهم صل على سيدنا محمد. انتهت يا سيدي العزيز يا معلم مباراة التنويم المغناطيسي، ولكن يا سيدي العزيز تنار المباراة يا معلم زلعوم، يا ولد زلعوم مصطوم لعيون يا سيدي العزيز يا معلم المدريدي يا سيدي العزيز اللي كان يستنى خسارة برشلونة أو تعثرها وهو مهموم. يا ولد تحميلة بنادول عملنتي واحد، وانا يا سيدي العزيز يا معلم كشنت يا ولد اطعز اللي طعزك في السنتياغو بالربيو اللي مسح فيك الارض يا معلم بارضك. فيا معلم انا مش عارف يا سيدي العزيز، لسه في ناس معلم بدها يا معلم برشلونة وعندها امل. يا زلمه بالله عليك يا رجل، يا زلمه اذلف في وجهك، انقلع عني انقلع عني لا تكلمني. وقبل ما اروح الجول الثاني صحيح وزمطوه تحت الطاوله مشان يا معلم لعيون اباط يا معلم العاصمه يا معلم الفاطسه، بس يا معلم دق خشوم يا معلم، وانا يا معلم بتمشى يا معلم وما اشوت ولا اشي يا وجه البوت افوز. يلا طير. ألف مليون مبروك لجمهور برشلونة ومشجعينه، الانتصار المهم على نادي سيلتا فيجو. الحل الوحيد لأنه برشلونة يخسر الدوري هو جلب أرتيتا ليدرب هذا الفريق. في شغلتين لازم تعرفوهن، بأنه برشلونة بدون لامين يامال بدون حلول، وهذا الاشي شفناه في الشوط الثاني. فمين ما كان الاسم ومهما علي لن يحل مكان لامين أي لاعب في برشلونة، فعنده الحل. فاليوم من مهارة فردية قدر يتحصل على ركلة جزاء وانتصار لنادي برشلونة. الاشي الثاني، ممكن احد يطلع يقول لي امبارح ريال مدريد قدم مستوى مش جميل طلعت انتقدتهم، برشلونة كذلك الامر، برشلونة متصدر، فأقل ما فيها المشجع البرشلوني بيقول لك فريقي بالصدارة وأهم شيء 3 نقاط والفارق 9 نقاط، بينما احنا مش متصدرين. فبنطلب من ريال مدريد ولاعبين ريال مدريد بأنهم ينتصروا بأداء ونتيجة لحتى يعوضونا عن الموسم السلبي اللي قدموه، كان الموسم هذا أو الموسم اللي راح. فنادي برشلونة بأقل الأضرار قدر بأنه ينتصر على نادي سيلتا فيجو ويوسع الفارق إلى 9 نقاط، وبات الدوري 99.99% في متناول نادي برشلونة. انتصار برشلونة في الجولة القادمة أمام ختافي تقريبا حسم الدوري بنسبة 100%. تصبحوا على خير، السلام عليكم. انا بحب اقول لك يا برشلوني من هلا ودع الملاعب ودع كل شيء، لانه لعبك لامين يامال اهم لاعب. برشلونه انصاب وحتى كانسيلو كمان صاب. شوفوا لك لامين يامال سجل ركله الجزاء وراح يحتفل عم انصاب، وكانسيلو كمان وقع بارضه لوحده. شو عم يصير نادي برشلونه؟ شو هالارهاق اللي عم يصير بلاعبين برشلونه؟ يا عفو الله يا برشلونه ودع لسه بقي 6 مباريات ودع الدوري. لامين يامال سجل ضربة الجزاء وصاب مشجع من جمهور سيلتا فيجو بعد ما سجل ضربة الجزاء. شكله تعصب المشجع بعد ما لامين يامال سجل ضربة الجزاء واتصاب بقى هو كمان، وقف الماتش بقى خالص بعد اصابة لامين يامال كمان. يعني الفكرة بقى ان لامين يامال اتصاب من التدخل اللي جاب ضربة الجزاء، قرر ان هو يسجل ضربة الجزاء بعد كده يغادر بقى الملعب عادي. اصل قال لك بقى عايز اطلع باي حاجة، يعني فاهم، هيكون باصابة وكمان هتكون ما فيش استفادة. لا طبعا استفاد، فاكتر لاعبين مؤثرين في هجوم برشلونة خلاص ما بقاش موجودين، بقى موجودين مع بعضهم في المستشفى، لامين يامال ورافينها. كسبنا غصب عن الليجا وحكامها واللي اقرع رئيسها. خوان جارسيا النهارده هو اكبر اسباب فوز برشلونه. يعني انت عندك الكره دي، الهجمه بتاعت لامين يامال كانت في الثانيه 10، كره ضاعت، بعد كده في الثانيه 40 خوان جارسيا بتصدي تصدي كان هيبدن عليك في اول الماتش. الليجا لو اتحسمت تبقى بسبب التصدي ده، غير ان هو عمل تصدي تاني في الدقيقه 70. ابويا يا اخوان والله، عمي اخوان والله، الموسم يخلص بقى يا جدعان عشان انا تعبت وزهقت واتخنقت. يعني لامين يتصاب، كانسيلو يتصاب، المشجع يتصاب، داخلين على كلاسيكو، لامين مش هيلعب يا جدعان. الفرقه من غير لامين الفرقه بتفكر
في اصابه لامين، مش بتفكر في الملعب، مش بتفكر في الماتش، مش بتفكر في اي حاجه. او كله كوم واشوف الجلان في ده وبلدي بيلعبوا في جبهه واحده، يا حاجه في منتهى القرف. في سباق ماراثوني من الناحيه الشمال. الواحد يتمنى ان اصابه لامين تبقى خفيفه ونلحق ماتش كلاسيكو وانها ما تبقاش كبيره، وحتى ماتش كلاسيكو لما لحقوش يلحق يلعب كاس العالم. هذا اسمه الفوز. بتبوس وشك ايد وقفا وبتنام يا كبير، بتنام. اهم شيء 3 نقاط من الاخر، اهم شيء بهالاوقات 3 نقاط، باصابه لامين يامال وباصابه كانسيلو باصابه الشباب الطيبه. اخذنا ال3 نقاط. بلع المدريدي طبعا نو، سهرناه على الفاضي. وباذن الله الدوري إلنا، حتى لو غاب لامين يامال يا اخوان، باذن الله الدوري إلنا. الحمد لله على 3 نقاط. وطب يا مدريدي على النوم طب. صفر، ايوه صفر 3 نقاط من ذهب خاوة غصب عن تيباس والتحكيم. تعال برشلونة اليوم مش بيومه، سبحان الله. بلشنا بإصابة كانسيلو، إصابة لامين يامال، وانصاب مشجع بسقطة قلبية. قعدنا نص ساعة والمباراة موقفة. لكن حدا يشرح لي الهدف الثاني اللي سجله توريس، وين التسلل؟ هي من غرفة الفار الصورة، وين التسلل؟ تيباس مش لله حكى لك انه برشلونه مش راح يفوز بكل المباريات المتبقيه، لكن فزنا بالخاوه ودق خشوم على سيلتا فيغو واللي شجعهم وعلى التحكيم وتيباس. 3 نقاط قسما بالله من ذهب خاوه. ولك الدوري والله ما بيطلع من كتالونيا، الدوري خاوه كتالونيا. يلا اللي شجع سيلتا فيغو يلا يا صفري، يلا